اش كاين في الرباط. واليوم جبتكم بلاصة جديدة من احسن البلايص اللي عجبوني هنا، بغيتو تعرفوا هاد البلاصة وتكتشفوها، يلا معايا. اليوم جبتكم La Casa del Polo واللي تيتواجد بالقرب من اسواق السلام حي الفتح، وبالضبط في Résidence ميموزا قرب صيدلية ميموزا. اول حاجة عجبتني هو الشكل ديال المحل والالوان المتناسقه ديالو. اما ثاني حاجة عجبتني وهو ال service ديالهم اللي صراحة زوين بزاف، وحتى الاثمنه. وهنا هما متخصصين فقط بجميع المأكولات ديال ال crispy، يعني اي حاجة غتلقاها crispy وصراحة زوينة. اما الاثمنه فمناسبه بزاف. بالنسبة شنو خديت؟ خديت برجر، تاكوس، فلامينغو، وخديت les strips زائد هاد ال salade. بالنسبة للثمن ديال ال salade فهو 22 درهم، وصراحة salade اللي زوينة بزاف. اما بالنسبة للفلامينغو فخديت فلامينغو crispy اللي الثمن ديالو 35 درهم، وكبير وكيشبع وصراحة زوين تا هو بزاف. اما بالنسبة للبرجر اللي خديت برجر grand crispy اللي الثمن ديالو 30 درهم، صراحة كبير وبنين وكيشبع تا هو. اما بالنسبة للطاكوس فالطاكوس هذا تاكوس crispy الثمن ديالو 33 درهم، الصراحة واحد البنه ما يمكنش. بالنسبة les strips فالثمن ديالهم 7 درهم الوحدة، انا خديت les six pièces مع الفريت ب 37 درهم. وحتى لهنا وصل الفيديو ديالنا، شهية طيبة لينا هادشي تبارك الله. المهم مرحبا بكم، جيو جربوا باش تاكدوا نتوما، تشوفوا في بلاصة اخرى ان شاء الله مع اش كاين في الرباط.